شافني أسوي حركة الصليب، أنا انقفضت. السلام عليكم. اليوم حاب أدخل في موضوع متلازمة توريت برؤية علمية ومن زاوية علمية أكثر من أنها زاوية حكواتية. حبيت الحلقة هذه تكون جنبا إلى جنب وأنا أتأمل في جبال فانكوفر، لأنه حابب تكون هذه الجلسة جلسة أصدقاء أكثر منها جلسة محاضر. فإذا في شخص عنده متلازمة أو في والد أو والدة قاعد يسمعوا لي هنا، إحنا اليوم جالسين مع بعض. تكين لو عندك شاهي جيب شاهي، وحتكون حلقة خفيفة إن شاء الله. يعني مسمى متلازمة توريت، من فين جاء المسمى؟ طبعا عشان نفهم متلازمة توريت لازم نرجع بالتاريخ شوية وراء إلى القرن الخامس عشر الميلادي. كان في كاهن اسمه هاينريش كريمر. الكاهن هذا كان يحاول إنه يدفع الكنيسة الكاثوليكية في أوروبا إنها تبدأ تحاكم السحرة والساحرات. كان مؤمن جدا إنه السحر قاعد يقتل القارة الأوروبية. قبل القرن الخامس عشر ميلادي كان نادر جدا إنه المحاكم تقاضي السحرة أو الساحرات. هذا الكاهن كريمر ألف كتاب يعد من أكثر الكتب شرا في التاريخ. اسم الكتاب مطرقة الساحرات. مطرقة الساحرات كان يقدم حجج على حقيقة السحر. من نتائج هذا الكتاب إنه تم قتل ما يقارب 50,000 شخص بتهمة السحر. 80% من اللي قتلوا في مجازر أو محرقة الساحرات من الاسم كانوا نساء. النساء خاصة اللي شعرهم أحمر لهم سمعة سيئة في العالم الغربي ولا يزالون. هذه السمعة بدأت من محاكم تفتيش السحرة. كانوا يظنون إنه أي شخص شعره أحمر وخاصة النساء فهذا دليل على تعاملها مع الشيطان. امتدت هذه المحاكم لقارة أمريكا الشمالية، وأكبر محكمة تفتيش أو حرق ساحرات تمت في مدينة اسمها سالم، اسم على مسمى سالم. فكانت مدينة سالم أو سالم مدينة مشهورة بمحاكمة الساحرات ومشهورة بإعدام الساحرات حرقاً بسبب هذا الكتاب مطرقة الساحرات. إيش دخل الكتاب في متلازمة توريت؟ أول حالة في تاريخ البشرية كانت تدل على إنه الشخص اللي كان حاملها هو شخص مصاب بمتلازمة توريت، ذكرت في كتاب مطرقة الساحرات. وطبعا كأي مجتمع مؤمن بالسحر ومؤمن بأنه الجن لهم يد في كل شيء، الكاهن هاينريش كريمر آمن إنه هذاك الشخص اللي كان يلفظ ألفاظ بذيئة كان فيه لبس شيطاني. فإحنا ما نعرفين إيش اللي صار لهذاك الشخص اللي كان فيه متلازمة توريت. على الأرجح الأغلب إنه انحرق، I don't know. فالحمد لله إنه أنا ما كنت عايش في الأزمان هذيك، لأنه كانوا حرقوني 4 مرات. نمشي شوية للمستقبل لعام 1885. كان في دكتور اسمه جان شاركوت. هذا الدكتور كان عنده 9 أشخاص مصابين بمرض عصبي أو بتشنجات لا إرادية ما كان لها أي مسمى وما كان لها أي تشخيص طبي. عين الدكتور شاركوت دكتور آخر، دكتور عصبي ودكتور نفسي اسمه دكتور توريت. دكتور توريت شخص ال9 أشخاص بمتلازمة ليس لها اسم، فاضطر إنه يخلق لها اسم جديد. كان هذه ولادة تشخيص متلازمة توريت الحديثة. بس إيش هي متلازمة توريت؟ متلازمة توريت هي عبارة عن خلل عصبي يصيب الدماغ، وهذا الخلل يولد أصوات عند المصاب وحركات لا إرادية، وفي حالات نادرة زي حالتي أنا كلمات بذيئة. الأصوات اللي تخرج من الشخص تسمى عرات صوتية أو بالإنجليزي vocal tics، والحركات اللا إرادية اللي تخرج من الشخص تسمى العرات الجسدية motor tics. Hippopotamus. Beetroot. Who likes beetroot? Absolutely outrageous. الأعراض تبدأ
في سن البلوغ. أنا بالنسبة لي زي ما سمعنا في حكايتي في أول حلقتين بدأت في سن 12 سنة. عند عالم كثير تبدأ المتلازمة بين السن 8 وسن 15. في حالات نادرة تظهر الأعراض على شخص أعراض متلازمة توريت في مرحلة متأخرة في مرحلة العشرينات أو الثلاثينات، ولكنها جدا نادرة. متلازمة توريت هي متلازمة طيفية، ومعنى ذلك أنه ما لها شكل معين، فهي عبارة عن طيف من المتوسط إلى المتقدم إلى الخفيف جدا. معظم الأطفال اللي تبدأ فيها متلازمة توريت في مرحلة المراهقة يصلوا إلى أعلى حد من العرات الصوتية والعرات الجسدية في خلال مرحلة البلوغ إلى آخر مرحلة المراهقة. لو كان عندنا 10 أطفال فيهم متلازمة توريت، الأرجح أنهم حيوصلوا لأسوأ حالات العرات الصوتية والعرات الجسدية في سن 10 إلى سن 13 أو 14. من هذول 10 4 لما يوصلوا لمرحلة البلوغ تختفي تماما العرات. 4 الثانيين حيكون لسه عندهم هذه الأصوات وهذه الحركات، ولكن تخف من درجة حدتها إلى درجة جدا خفيفة. وآخر طفلين هذول الطفلين اللي حيكون عندهم لسه في عرات صوتية وعرات جسدية، لكن إما أنها تخف أقل أو أنها تستمر في الحدة. طبعا أنا من الأشخاص اللي خفت فيهم الأعراض من فترة المراهقة. ما زالت عندي العرات الصوتية، لكن الكلمات البديهة اختفت والحركات الجسمية قلت جدا، والأرجح أنها ما تظهر لما أكون أنا متوتر أو في بيئة ما هي مناسبتني، وهذا شيء جيد. جسمك يكلمك. توقع الأطباء أنه هذه المتلازمة بسبب خلل في المنطقة القشرية في الدماغ والمنطقة ما تحت القشرية في الدماغ، وإلى الآن ما في أي سبب مفهوم لهذه المتلازمة. المتلازمة هذه مو بس فيها العرات أو التكس، فيها أشياء يسمونها comorbid conditions، وهذا معناته إنه في أشياء أخرى ملازمة لهذه المتلازمة. من هذه الأشياء اللي هي ADHD، واللي هي مرض أو فرط الحركة وفقدان الانتباه. ADHD 80% من اللي عندهم توريت سيندروم يكون عندهم ADHD. أنا واحد منهم. في أشخاص آخرين عندهم متلازمة توريت ما يظهر فيهم مرض فرط الحركة وقلة الانتباه، بس يظهر مرض OCD وهو ما يسمى بالوسواس القهري. جزء من العرات الصوتية هي العرات الشتمية، واللي كانت عندي أنا كانت تخرج بألفاظ بديئة، ولكن اللفظ البديء ما كان محكوم بالبداءة اللي كانوا الناس قدامي يتوقعون أنها شيء بديء. فإذا كان في شخص قدامي يحس أنه هذه كلمة بديئة، أنا ما تطلع مني الكلمة هذه. الكلمات البديئة اللي كانت تطلع مني اللي أنا كنت مؤمن إنها كلمات بديئة. فأنت لو تحسب كلب كلمة بديئة بس أنا ما أحسبها إنها كلمة بديئة، ما هتسمعني أقول كلب، لا إراديا of course. On today's TikTok, we're going to be talking about the swearing part of Tourette's. Fuck you. Fuck off, you fucking little piece of shit. Fuck you. أو آخر جزء من العرات في متلازمة توريت هي العرات الجسمية أو الجسدية. هذه شيء عجيب. مرة في المرات جاء واحد من جماعتنا وشافني أسوي حركة الصليب، أنا انقفضت، فراح لأمي ويقول لها ترى ولدك شكله تنصر. فكنت أشعر إنه هذه الحركة حركة بذيئة. فمتلازمة توريت كانت تقول لي سويها سويها سويها، كنت سويها. فأنت تخيل الموقف. أنا كنت في موقف لا يحسد عليه يعني، لأنه كنت ما تطلع مني الحركة هذه إلا إذا كان في عالم حواليني مسلمين أو أصحابي الفلبينيين اللي كانوا عارفين إنه أنا مسلم وأسوي قدامهم الحركة هذه. ولكن أصحابي الأجانب لطيفين جدا، فكانوا يسألوني سالم أنت ليش تسوي هذا الشيء دايركتلي بدون أي طقطقة بدون أي حاجة؟ كانوا يجون يسألوني، فأنا كنت أقول لهم أنا عندي متلازمة توريت. لك أوكي we understand، متفاهمين. هذا الفكر اللي أنا نفسي ينزرع في مجتمعنا العربي، فكرة السؤال بصراحة وتقبل الجواب. فجاء الشخص لأمي وكلمها قال لها اسمعي ترى ولدي شكله تنصر. فقالت له لا، ولدي عنده بس متلازمة توريت وهذه مجرد حركة من الحركات وعرة من العرات اللي هو فاقد السيطرة عليها. إيش خلى المتلازمة تخليني أسوي الحركة هذيك بالضبط؟ ما حد عارف، ولا دكتور ولا طبيب ولا عالم إلى الآن ما حد عارف. المتلازمة تقرأ المحيط
تدرس المحيط، تعرف الشيء السيء اللي انت تحس انه سيء بتسويه وتقول لك سويه. هذا جزء من الوسواس القهري. طبعا نحن قاعدين نذكر اشياء او اعراض توريت السيئه، وان كان ما هي سيئه او جيده، هي مجرد اعراض. توريت فيها محاسن كبيره جدا، ولكن تحتاج انها تنمى. الاشخاص اللي شايفينهم على الشاشه الان هم كلهم اشخاص مصابين متلازمه توريت ومشهورين جدا. منهم اللي فيهم متلازمة توريت واضحة من خلال العرات الجسدية زي بيلي آيليش، وفي أشخاص واضحة فيهم العرات الصوتية، وفي أشخاص عندهم العرات ما هي باينة ولكن أعراض ثانية متلازمة توريت موجودة زي OCD أو الوسواس القهري. ومنهم لاعب الكورة مشهور ديفيد بيكهام. اللي عندهم متلازمة توريت أكثرهم في الجانب الإبداعي. الكرياتيف أسبيكت، الأطفال اللي عندهم توريت يجب أن ينمى من الصغر، وهذه إن شاء الله تكون لها حلقة جاية ندخل في مواضيع نقاط قوة متلازمة توريت. فيها نقاط قوة عجيبة شوية. في اليمن هذه ليست أول أزمة تمر في بين المملكة السعودية واليمن، فهناك أزمة مرت على وقت الملك عبد العزيز رحمه الله في السبعينات والثمانينات، وتم معالجتها في التسعينات، ومن ثم أتت الأزمة الأخيرة عندما بدأ الحوثي يتوسع في بدايات 2015، ومن ثم انقلب على الشرعية.